Bonjour les élèves. Aujourd'hui, on va voir système informatique, les multiples de l'unité de mesure d'information, gigaoctet, mégaoctet, kilooctet, octet, bit. غنشوفوا اليوم واحد الدرس مهم في المعلومات اللي هما وحدات قياس المعلومة، جيجاoctet، mégaoctet, kilooctet, octet, bit. إذا شنو هما هاد الوحدات وكيفاش ممكن تنتقل من وحدة إلى وحدة؟ إذا نبداو الدرس. إذا les unités de mesure d'information. En informatique, la quantité d'information la plus petite est le bit, qui prend comme valeur 0 ou 1. Un octet est composé de 8 bits et un octet est égal à 8 bits. Étant donné que les données sont composées de bits qui prennent de valeurs, les unités de système de mesure en informatique sont en base 2 et pas 10 comme les autres unités courantes. إذا في المعلومات أصغر وحدة قياس المعلومة هي البيت. إذا شنو هو البيت؟ البيت كياخد جوج قيم، إما 0 ولا 1. يعني أي معلومة حيت السيستم ديال الأورديناتور ماشي بحال السيستم ديالنا، يعني أي معلومة كتدخل للأورديناتور كتكود على ان نوكتي، وان نوكتي شحال كيساوي لنا 8 ديال لي بيت. إذا أي معلومة كتكود على متسلسلة أو متتالية ديال لي بيت، وكل بيت إما فيه 0 ولا 1. إذا بالنسبة مادام عندنا يعني هاد البيت كياخد جوج قيم 0 و 1، يعني كياخد جوج قيم 0 و 1، يعني القاعدة اللي كاينة في سيستم بينار هي جوج 2، ماشي بحال القاعدة اللي كنخدموا بها هي الديسيمال كتسمى. إذا عاد رجعوا هاد الدرس راه كاين ديجا، خدمت فيديو على هاد الدرس ممكن تشوفوه باش تعرفوا شنو هو السيستم بينار. إذا القاعدة اللي حنايا كنخدموا بها هي 10، ولكن في السيستم بينار القاعدة هي جوج. إذا كيما راه كتقراو وحدات القياس مثلا الطول والمساحة، كيما كتعرفوا باش ننتقل من وحدة لوحدة كنمشي ب10، إما 10 100، و10 هي 10 أس 1، 100 هي 10 أس 2، يعني كنمشي ب10 الأس. إذا هنايا في سيستم بينار الطريقة مختلفة، مادام القاعدة هي جوج كنمشي بجوج أس. إذا كنمشي بجوج أس 10، جوج أس 20 إلى آخره باش ننتقل من وحدة إلى وحدة. وجوج أس 10 هي 1024، يعني كنمشي ب1024، هنا من جات 1024. إذا غنشوفوا كيفاش ممكن نمشي من unité de mesure دوت يعني وحدة الأخرى، يعني كيفاش ننتقل من وحدة إلى وحدة ولا كيفاش نحول من وحدة إلى وحدة. إذا les multiples de l'unité de mesure d'information sont un octet est égal 8 bits, un kilooctet est égal 1024 octets, un mégaoctet est égal 1024 kilooctets, un gigaoctet est égal 1024 mégaoctets. يعني كما قلت لكم كنمشي بجوج أس 10، وجوج أس 10 هي 1024، يعني واحد اوكتي شحال كيساوي لنا 8 ديال لي بيت. اوكي، كيلو اوكتي واحد راه عطيتكم كيفاش كتكتب، يعني لابريفياسيون بحال السنتيمتر كنكتبوها سي ام، كيلو اوكتي هي كنكتبوها كا او. اوكي، يعني اختصار ديالها كيتسمى لابريفياسيون. اذا واحد كيلو اوكتي كيساوي لنا 1024 اوكتي، واحد ميجا اوكتي كتساوي لنا 1024 كيلو اوكتي، وواحد جيجا اوكتي كتساوي لنا 1024 ميجا اوكتي. غير واحد الاشكاليه نشرحها لكم، كيقولوا شنو هو البايت؟ البايت هو الاوكتي، البايت هو الاوكتي، الاوكتي بالفرنسيه والبايت باللونجلي. اوكي، يعني كنقول ميجا بايت راه هي ميجا اوكتي، ولا مثلا نقول جيجا بايت هي جيجا اوكتي، غير باش نزول لكم هاد اللبس. اوكي، اذا البايت هو الاوكتي، يعني واحد بايت كيساوي 8 ديال لي بيت. اوكي سي كلير، يعني راه كاين الفرق ما بين البيت والبايت. اوكي، بايت كيساوي 8 ديال لي بيت، يعني الاوكتي هو البايت. اذا كما كتشوفوا واحد اوكتي كيساوي لنا 8 ديال لي بيت، واحد كيلو اوكتي كيساوي لنا 1024 اوكتي، واحد ميجا اوكتي كتساوي لنا 1024 كيلو اوكتي، وواحد جيجا اوكتي كتساوي لنا 1024 ميجا اوكتي. اذا هاد الوحدات اكبر وحده فيهم هي جيجا اوكتي، وانا ماشي جيجا اوكتي، الميجا اوكتي، الكيلو اوكتي، الاوكتي عاد البيت. اذا واحد الحاجه، يعني راه ماشي جيجا اوكتي اللي كبيره، راه كاين كبار منها، ولكن هادو الوحدات اللي كنستعملوهم مثلا عندي كارت ميموار، عندي ميموار، عندي مثلا باغ اكزومبل ديسك دور اكسيتيرا، كنستعمل هاد الوحدات. مي كاينين وحدات اكبر من جيجا اوكتي اللي هما بيتا اوكتي والتيرا اوكتي. اوكي، اذا غنشوفوا دابا كيفاش نعطيكم طريقه سهله باش يجيكم التحويل سهل، يعني ممكن نحول من وحده لوحده. اذا تبعوا معايا.
إذا ميثود بور كونفيرتير دون يونيتي أ أوتر يونيتي. إذا عندكم طريقة كيفاش تحولوا من وحدة لوحدة بطريقة سهلة. إذا عندنا نبدا بأكبر وحدة جيجا أوكتي، من بعد ميجا أوكتي، من بعد الكيلو أوكتي، من بعد الأوكتي، من بعد البيت. إذا بغيت نحول من جيجا أوكتي لأوكتي. إذا قلنا 1 جيجا أوكتي كتساوي لنا شحال؟ 1024 ميجا أوكتي. بغيت نحول من جيجا أوكتي لميجا أوكتي كنضرب في 1024. نمشي لميجا أوكتي لكيلو أوكتي كنضرب في 1024. إذا حيت 1 ميجا أوكتي كتساوي لنا 1024 كيلو أوكتي. بغيت نمشي من الكيلو أوكتي لأوكتي كنضرب في 1024 لأن عندنا 1 كيلو أوكتي كيساوي لنا 1024 أوكتي. دابا غير هنايا باش نمشي من الأوكتي لبيت، قلنا 1 أوكتي كيساوي لنا 8 ديال لي بيت، باش ننتقل من أوكتي لبيت كنضرب في 8. إذا هذه في هذا الاتجاه. مشينا بالعكس، بالنسبة للعكس بغيت نحول من البيت لأوكتي كنقسم على 8. بغيت نحول من الأوكتي لكيلو أوكتي كنقسم على 1024. بغيت نحول من كيلو أوكتي لميجا أوكتي كنقسم على 1024. وبغيت نحول من الميجا أوكتي لجيجا أوكتي كنقسم على 1024. يعني في هذا الاتجاه من الكبير الصغير كنضرب في 1024 الا من الاوكتي البيت كنضرب في 8. بترجع من الصغير الكبير من البيت الاوكتي كنقسم على 8 الا اخرين كنبقى نقسم على 1024. دابا غتقول لي انا بغيت ننتقل مباشره من جيجا اوكتي حتى الكيلو اوكتي. اذا من جيجا اوكتي لكيلو اوكتي خاصني نضرب في 1024 في 1024. ردوا معايا البال، ماشي 1024 في جوج، غنضرب 1024 في 1024 اللي هي 1024 أس 2. ردوا البال، بغيت نمشي مثلا من جيجا أوكتي مثلا الكيلو أوكتي خاصني نضرب في 1024 الأولى في 1024 الثانية. إذا هنايا بالنسبة من جيجا أوكتي الكيلو أوكتي كنضرب في 1024 في 1024 اللي هي 1024 أس 2. عندي جوج انتقالات. دابا عندي من جيجا أوكتي الأوكتي شحال عندي من انتقال على حسب السهم؟ عندي 1 2 3. يعني غنضرب في 1024 في 1024 في 1024 هي 1024 أس 3. يعني كنحسب عدد الانتقالات. بغيت مثلا نحول من جيجا أوكتي مباشرة للبيت، اشنو غنعمل؟ 1024 في 1024 في 1024 في 8. يعني خدمتو بهذه الطريقة غيجيكم أنكم تحولوا من وحدة لوحدة بطريقة سهلة. كنشوف غير عدد الانتقالات. العكس مثلا بغيت نحول مثلا من الأوكتي الجيجا أوكتي، شنو كنعمل؟ يعني كنقسم على 1024 في 1024 في 1024 هي 1024 أس 3. إذا غنمشيو تمارين تطبيقية باش نفهموا أكثر. إذا عندنا بغيت نحول من الكيلو أوكتي لأوكتي. إذا 1 كيلو أوكتي شحال كيساوي لنا من أوكتي؟ هذه باينة يعني ما فيهاش شي تحويل، 1024 أوكتي. دابا بغيت نحول من 10 الكيلو أوكتي لأوكتي. إذا عندنا كيلو أوكتي كيساوي لنا 1024. يعني شنو غنعمل؟ 10 أوكي 10 غنضربها في 1024 شحال كتساوي لنا؟ 10240. إذا أنا عندكم الطريقة، أما الحساب راه تحسبوا بكالكولاتريس، راه الأستاذ غيقول لك واخا تحسب بكالكولاتريس. إذا دابا من الميجا أوكتي الكيلو أوكتي، ميجا أوكتي كيلو أوكتي راه باينة أوكي شفناها هي 1024 كيلو أوكتي. دابا 20 ميجا أوكتي شحال كتساوي لنا من الكيلو أوكتي؟ إذا قلنا 1 ميجا كتساوي لنا 1024. إذا 20 ميجا غنضربها في 1024 أوكي شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا 20480 كيلو أوكتي. ردوا البال ما نساوش الوحدة أوكي، ما نساوش الوحدة. إذا دابا غنمشيو لجيجا أوكتي الميجا أوكتي سهلة كتساوي لنا 1024 ميجا أوكتي. دابا 30 جيجا أوكتي، 30 جيجا أوكتي باش نحولها لميجا أوكتي كنضربها فايش؟ في 1024. يعني 30 في 1024 كتساوي لنا 30720. تري بيان. إذا نمشيو ننتقلوا تمارين أخرى. دابا بغينا نحولوا، تبعوا معايا اوكي، وهذيك ديما انتقالات وهذيك الطريقه اللي عطيتكم خاصكم تعرفوها. اذا دابا ميجا اوكتي بغيت نحولها لاوكتي. اذا عندنا جوج انتقالات حيت الميجا كاين الميجا اوكتي جيجا اوكتي. اذا هنا عندنا شحال من انتقال؟ عندنا جوج، حيت الميجا اوكتي تبعها الكيلو اوكتي تبعها الاوكتي، يعني جوج انتقالات. يعني غنعمل 1 في 1024 في 1024 اللي غتعطينا في الحساب 1,048,576. يعني 1,048,576
76. اوكي اذا مفهومه. دابا غنحول من جيجا اوكتي لاوكتي، من جيجا الاوكتي لاوكتي شحال عندي من انتقال؟ عندي 3، يعني غنضرب هذيك واحد فياش في 1024 في 1024 في 1024 هي 1024 أس 3. اوكي اذا شحال غتساوي لنا؟ راه تحسبوها. اذا هنايا بالنسبه هنايا ضربنا واحد في 1024 في 1024 اذا هنايا عطاتنا، اذا كاين هنايا عطاتينا 73 مليون و741 ألف و824. اذا هنا عطاتينا بالنسبه هنايا راه نشوفوا ابخي ونقول لكم يعني صحيحه. اذا هنايا غناخذوا 20480 اوكتي بغينا نحولوها لكيلو اوكتي، شحال كتساوي لنا؟ دابا ماشيين بالعكس، يعني دابا من الصغير للكبير. اذا هنا قسمه، اذا شنو غنعمل؟ 20480 قسمه 1024 اللي هي 20 كيلو اوكتي. دابا عندنا مليون و48 1576 كيلو اوكتي. اذا مليون و48 ألف و576 كيلو اوكتي غنحولها لجيجا اوكتي. دابا ماشيين هنايا من الصغير للكبير. شحال عندي من انتقال هنايا؟ عندي جوج انتقالات. اذا غناخذ هذيك مليون و48 ألف يعني مليون 48576 ديفيزي بار 1024 فوا 1024. اذا شحال كتساوي لنا؟ 1 جيجا اوكتي. يعني غناخذ مليون و48 ألف و576 غنعمل قسمة 1024 في 1024. اوكي غتساوي لنا 1. دابا غنمشي هنايا راه عندكم تقريبا رجعتوا الفوق راه عندكم نفس القضيه. اذا عندنا مليار و73 مليون و741 ألف و824 اوكتي. اذا هذيك 1 جيجا اوكتي شحال كتساوي لنا باوكتي؟ كتساوي لنا مليار و73 مليون و741 ألف و824 اوكتي. دابا العكس غننتقل من الاوكتي لجيجا اوكتي، يعني من الصغير للكبير. عندي شحال من انتقال؟ 3، يعني غناخذ هذيك مليار و73 مليون و741 ألف و824 غنعمل لها قسمة 1024 في 1024 في 1024 غتعطينا 1 جيجا اوكتي. جو بونس ان الطريقه باينه واضحه. ودابا بالنسبه خصكم غتعرفوا غير الطريقه، اما الحساب راه نحسبوا بكالكولاتريس. نشوفوا تمرين اخر. Un élève veut transférer un logiciel d'un poste 1 à un poste 2, sachant que le logiciel occupe 2 gigaoctets et qu'une clé USB a une capacité de stockage réelle 4 gigaoctets et qu'un CD a une capacité de stockage réelle à 700 mégaoctets. إذن combien de clés USB sont-elles nécessaires au transfert de ce logiciel؟ اوكي قبل ما نجاوبوه بعدا عندنا واحد التلميذ عنده واحد لوجيسيال شحال فيه؟ عنده لوجيسيال فيه 2 جيجا اوكتي. اشنو هو باش يعمل؟ بغى ينقل هذاك اللوجيسيال من بيسي لبيسي. عنده جوج طرق. عنده واحد لاكلو اس بي فيها 4 جيجا اوكتي، والطريقه الثانيه عنده سي دي فيه 700 ميجا اوكتي. اذا في السؤال الاول شحال خاصو من كلي اس بي باش ينقل هاد اللوجيسيال؟ اوكي لا كلي اس بي شحال فيها؟ 4 واللوجيسيال شحال فيه؟ 2. اذا شحال يحتاج من كلي اس بي؟ وحده، لان وحده وعيشت له الخير، لان عنده الكلي اس بي فيه 4 جيجا اوكتي واللوجيسيال فيه غير 2 جيجا اوكتي. يعني واخا يكوبي هذاك اللوجيسيال في لا كلي اس بي غيبقى عنده باقي الاسباس. اذا الجواب يعني اون كلي اس بي. علاش؟ لان 4 جيجا اوكتي اي سوبيريور دو 2 جيجا اوكتي. نشوفوا السؤال الثاني. السؤال الثاني قالنا combien de CD sont-ils nécessaires au transfert de ce logiciel؟ دابا في الحاله الثانيه شحال نحتاج من CD؟ الحاجه اللي خاصكم تعرفوا ان باش ما كيكونوا عندي جوج وحدات مختلفه ما يمكنش نقارن، خاصني نخليهم نفس الوحده. اذا عندي لوجيسيال بالجيجا وعندي سي دي بالميجا، اما نحول الجيجا ولا نحول الميجا. اوكي نشوفوا الطريقه. اذا شنو غنعمل؟ 2 جيجا اوكتي غنحولها لميجا اوكتي. اذا باش نحولها لميجا اوكتي غنضربها في 1024. اذا 2 في 1024 غتساوي لنا 2048 ميجا اوكتي. سي دي شحال فيه؟ 700 ميجا اوكتي. غناخذ الوغ 2048 ميجا اوكتي غنقسمها على 700 ميجا اوكتي غتعطينا 2.92. اذا واش غيحتاج 3 ولا 2 ديال لي سي دي؟ غيحتاج 3 لان ناخذ 2 غتبقى لي هذيك 0.92 فين غنعملها؟ اذا خاصو 3 ديال لي سي دي. اذا الوغ
on a besoin de 3 CD. Mais أحسن طريقة اوكي la meilleure méthode c'est d'utiliser la clé USB لأن أصلا السي دي ما بقاش كيتخدم. إذا بالنسبة أحسن طريقة أنه يخدم لا كلو USB. إذا ماشي ياخد 3 سي دي ويعمل شوية لوجيسيال في السي دي الأول وشوية في الثاني وشوية في الثالث. اوكي la meilleure méthode d'utiliser la clé USB. إذا سالينا الدرس، نتمنى نكون فتكم. شكرا وإلى اللقاء.